بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها أنتم أشد خلقا أم السماء بنيها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحيها أخرج منها ماءها والجبال أرسيها متاعا لكم ولأنعامكم أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها
آقا نعم نعم شما بگید بخ من بگم. جای حسنه اینم خواهد. آره إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشاب عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله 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 الله